رحمك الله يا أبا عبيدة، لما أبطأت علي بالخبر حتى نمي إلي من غيرك؟ رحم الله أبا بكر، إنا لله وإنا إليه راجعون. ولقد كان والله أحب إلي من عمر، ولكن عمر قد غدا الآن الخليفة، وقد ألزمني الله بره وطاعته، وما علي لو صدعت بأمره ودخلت في غمار الجند وقاتلت تحت لواء أميرنا أبي عبيدة. تحدث الناس بأفعال خالد في أرمينيا، وتحدثوا بانتصاراته في الشام والعراق. تغنى الشعراء بأفعاله، ووهبهم خالد من ماله وأغدق عليهم. وكان ممن وهبهم خالد الأشعث بن قيس الذي وهبه خالد 10,000 درهم. بلغ عمر في المدينة خبر جائزة خالد للأشعث، فكتب عمر إلى أبي عبيدة أن يستقدم خالد مقيدا بعمامته حتى يعلم أأجاز الأشعث من ماله أم من مال المسلمين، فإن زعم أنها من مال المسلمين فتلك خيانة للأمانة، وإن زعم أنها من ماله فقد أسرف، وفي كلتا الحالتين يعزل خالد من قيادته للجيوش. تحير أبو عبيدة فترك تنفيذ تلك المهمة لبلال بن رباح رسول الخليفة بالكتاب. أرسل أبو عبيدة يستدعي خالد من قنصرين، ثم جمع الناس وسأل بلال خالدا عما إذا كانت جائزته للأشعث من ماله أم من مال المسلمين، فأجاب خالد أنها من ماله الخاص، فأعلنت براءته. فاجأ أبو عبيدة خالدا بأن الخليفة قد عزله وأنه مأمور بالتوجه للمدينة. ذهب خالد للمدينة المنورة للقاء عمر محتجا على ما اعتبره ظلما، إلا أن عمر أصر على قراره. كثر اللغط في الأمصار حول عزل عمر لخالد، فأذاع في الأمصار: إني لم أعزل خالدا عن سخطة ولا خيانة، ولكن الناس فتنوا به، فخفت أن يوكلوا إليه ويبتلوا به، فأحببت أن يعلموا أن الله هو الصانع، وألا يكونوا بعرض فتنة. فلما قدم خالد على عمر قال عمر متمثلا: صنعت فلم يصنع كصنعك صانع، وما يصنع الأقوام فالله يصنع. فأغرمه شيئا ثم عوضه، وكتب فيه إلى الناس بهذا الكتاب ليعذره عندهم وليبصرهم. وكانت تلك هي نهاية مسيرة خالد العسكرية الناجحة. هناك إجماع على أن خالد توفي عام 21 هجرية، إلا أنه هناك خلاف على مكان وفاته. فقد ذكر ابن حجر العسقلاني الإصابة قولين في وفاته: قول بأنه توفي بحمص، وآخر أن وفاته في المدينة، وأن عمر بن الخطاب حضر جنازته. بينما ذهب أبي زرعة الدمشقي في تاريخه أن وفاته في المدينة. أما ابن عساكر فنقل في كتابه تاريخ دمشق الكبير عدة روايات ترجح وفاته بحمص، واستأنس بقول أبي زرعة الدمشقي في وفاته بالمدينة. ونقل ابن كثير في البداية والنهاية قول الواقدي ومحمد بن سعد بأنه مات بقرية تبعد نحو ميل عن حمص، وكذلك نقل الرأي الآخر في وفاته بالمدينة، ولكنه رجح موته بحمص. كذلك أيد الذهبي في كتابه سير أعلام النبلاء رأى ابن كثير بترجيح وفاته بحمص. ولخالد بن الوليد جامع كبير في حمص، يزعم البعض أن قبره في الجامع. روي أن خالد قال على فراش موته: لقد شهدت 100 زحف أو زهاءها، وما في بدني موضع شبر إلا وفيه ضربة بسيف أو رمية بسهم أو طعنة برمح، وها أنا ذا أموت على فراشي حتف أنفي كما يموت البعير، فلا نامت أعين الجبناء.
حزن المسلمون لموت خالد أشد الحزن، وكان الخليفة عمر من أشدهم حزنا، حتى أنه مر بنسوة من بني مخزوم يبكينه، فقيل له: ألا تنهاهن؟ فقال: وما على نساء قريش أن يبكين أبا سليمان، ما لم يكن نقع أو لقلقة على مثله تبكي البواكي.